والا كنتم مشهيين شي حاجة باردة في هاد الصيف، ضروري خاصكم تجربوا هاد تشيز كيك بال menthe، سهل واقتصادي وبنين بزاف بحال شي glace سوليرو. واول حاجة غتاخذوا البسكوي، نوع اختياري، وغتضيفوا ليه الزبدة وغطحنوه. مقادير مضبوطة غادي نخليها لكم اسفل الفيديو. غتوضعوه في ال cercle وغتبسطوه بهاد الطريقه. من بعد وضعوه في المجمد، خليوه حتى يشد راسو مزيان. والطبقة الثانية غادي نضيفوا جوج ديال الكيسان من la crème fraîche وغادي نضربوها مزيان. غنضيفوا علبة ديال الجبن وضيفوا الياغورت ديال ال mangue، انا زدت ليه شوية ديال النكهة باش يعزز اللون والمذاق. وضربوا المكونات مزيان حتى تحصلوا على كريمة بهذا الشكل. من بعد غنضيفوا la crème فوق البسكوي وغادي ندخلوه المجمد، غادي نخليوه حتى يشد راسو مزيان. واخر طبقه غادي نحتاجو فيها كاس ديال الماء، معلقه ديال السكر، زيدوا flan عادي ولا تقدروا تعوضوه flan vanilla، وغادي نزيدوا النكهة ديال ال mangue وغادي نحركوا المكونات مزيان ونوضعوهم فوق البوطه. ومنين يطيب هذا الخليط غتخليوه يبرد مزيان وعاد غتكبوه فوق la crème، و la crème خاصها تكون باردة مزيان باش ما تطلعش لكم الفوق، وزينوه باش ما بغيتو. هذا هو الشكل النهائي ديال la recette ديال اليوم. بالصحة والراحه.